Bonsoir. علي ميكرو. شوف ايه تسمع فيك. ايه يا حمودة تسمع فيا؟ اي معك. باهي. راسلين بن حميدة تسمع فيا؟ باهي. صفيان بن ساسي. صفيان حل ميكرو. باهي ميسالش نحلوا لي ميكرو الناس الكل خلينا نسمعكم. خلينا نشوفوا شكون حاضر معانا. باهي اللي يسمع فيا وما نجمش يحل الميكرو يكتب لي وي وموا خليني نعرف شكون معانا. واللي مش يسمع فيا يكتب لي نو. باهي ايه تسمع فيا تري بيان. باهي شكون اخر اللي ما عندوش ميكرو ينجم يكتب لي وي راه يكتب لي ميساج. باهي صفيان بن ساسي تري بيان وي. شكون اخر؟ باهي توا انا باش نبدا راني خليت لي ميكرو محلولين اللي حاجته باي سؤال ولا حاجه ينجم يسالني. داكوغ. دونك باش نخدموا ان شاء الله اليوم سيري ديكزيرسيس على الكالكول نتاع لي زانديكاتور دي زيشانج. باهي خلينا نبداو الساعه نوسيون نتاع كي نقولوا échange internationaux. شنو نجمو نقولوا اخر؟ نجمو نقولوا export plus import. نجمو نقولوا commerce extérieur. وكيما نقولوا زاده commerce international. دونك هذم لي نوسيون كل نقصدوا بهم نفس الحاجه. تشوفوها في ديسيرتاسيون ولا في كيستيون دو ريفليكسيون ولا تلقاكم تخدموا في باراغراف باش معناها ما تقعدوش تكرروا في نفس الكلمه. راهو كي تقولوا ايشانج انترناسيونال ولا تقولوا لي زيكسبور اي لي امبور ولا تقولوا كوميرس اكستيريور ولا كوميرس انترناسيونال نقصدوا بها نفس الحاجه. داكور. باهي. باهي توا نبداو بالexercice 1. Donc l'exercice 1 عندنا un tableau à compléter, soit les informations relatives à l'économie tunisienne durant 2009-2012. Donc كيما نشوفوا عندنا le PIB من l'année 2009 حتى 2012, les exportations, les importations, le solde commercial, le taux d'effort à l'export, le taux de dépendance et le taux d'ouverture. Donc هات نعملوا un petit rappel. كي نقولوا solde commercial شنو نقصدوا به le solde commercial؟ شنو هي الفورمول نتاعو؟ donc l'export moins import. très bien ايوت. باهي نمشيو كي نقولوا
le taux d'effort à l'export en pourcentage. Donc, Export sur le PIB fois 100. le taux d'effort à l'export ou à l'export sur PIB fois 100. Donc باش نشوفوا به البار نتاع l'export في البي بي. احنا كي نقول البي بي عباره قلنا البرودكسيون دان بيي. داكور. باهي اللي مش يسمع فيا يحط لي ميساج. اللي عنده اي كيستيون نجم يحط لي ميساج. داكور. باهي لو تو de dépendance en pourcentage. Le taux de dépendance en pourcentage. شكون يعطيني formule. Importation sur PIB fois 100. Très bien. Importation sur PIB fois 100. Donc, توا باش نشوفوا البار نتاع l'importation في البي بي في البرودكسيون نتاعنا نسميوه دو ديبوندونس باش نشوفوا احنا قداش اون ديبون من الريست دو موند. فهمت؟ هو l'importation شنية؟ ما هي الحاجة اللي تجي من الخارج. داكور. دونك نعملوا ان تي رابيل احنا توا هما لي زيشانج انترناسيونال شنو نقصدوا بهم. دونك عندنا ان بيي دوريجين. البيي دوريجين هذيك فيها دي زاكتور économique, d'accord, résident. B. وعندنا من هنا le reste du monde. Donc احنا البرودكسيون اللي نخدموها وقت اللي باش نجيو نخرجوها للريست دو موند نعملوا une opération d'exportation. وكل حاجه باش نجيبوها من الريست دو موند تسمى une opération d'importation. L'export ou l'import, les opérations d'import et d'export, et donc on a des échanges internationaux. واضح ولا؟ دونك على ذيك احنا كي نقولوا taux de dépendance هو import sur PIB على ذيك سميناه dépendance. احنا قداش on dépend من الريست du monde. شنو هما الحاجات اللي نجيبوا فيهم من الريست du ديفور monde الاكسبورتاسيون. اش سامحني. معناها بالضبط؟ تو Le taux ديفور d'effort. الاكسبورتاسيون. Très bien. Le taux d'effort à l'exportation هو l'exportation على الPIB. الPIB هي en d'autres termes la production nationale. Donc أنا وقت اللي نعمل production قداش نكسبورتي منها قداش عندي effort إني نخرج سلعتي للغاز دو موند. واضح مفهومة؟ واضح أي مفهوم. Très bien. Donc توا نتعداو le taux d'ouverture. Le taux d'ouverture اللي هو export plus import sur PIB fois 100. باهي بالنسبة للجماعة الآخرين اللي بخلاف آية ما نجموش يحلوا الميكروفون راهو تنجموا تكتبوا لي أي كيستيون نجم نقراه. داكوغ. باهي نمشيو لآخر واحد هو تو دو كوفرتور. دونك التو دو كوفرتور شنو يعطينا؟ شكون معايا؟ مانيش قاعدة نشوف في تفاعل وفي أسئلة. قاعدين تسمعوا فيا تكتبوا لي. باهي أيوتا نسمع فيك أنت حالة الميكروفون. تري بيان. باهي بخلاف آية شكون معايا؟ باهي عندي غربي فريد. رسلين. باهي رسلين. طب باش نحلك لي ميكروفون كل محلولين راهو رسلين. ترى تكلم رسلين. رسلين يلزمك تحل انت الميكرو نتاعك من غادي رسلين. ياو سي بون. باهي مش اي تري بيان. باهي رسلين توا وليت نسمع فيه. صفيين
سفيان تلاهي بيا ونحي الكونيكسيون. سفيان نشوف فيك اللي انت كونكتي راه. شنو اللي مسكر؟ حل الميكروفون وكلمني سفيان. باهي سي بون، نسمع فيك تو تحل الميكرو. باهي تري بيان. دونك ليكزيرسيس الاولاني باش يكون شنو؟ اون ابليكاسيون سامبل للكالكول دي فورمول. داكور؟ دونك شنو مطلوب منا؟ عندنا بوان دانتيروغاسيون في السولد كوميرسيال نتاع 2009. معايا ولا لا؟ أي معاك. معك. باهي معايا توا؟ هاي نسمع فيك. باهي فما شكون ما همش نبداو. يسمع، راهو بقيت الزميل بتاعي. باهي اللي مش يسمع يخليني ميساج، خلينا نشوف علاش. شكون مش يسمع يخليني ميساج يقول لي مانيش نسمع. درة ماهيش تسمع. درة. باهي درة ما عندكش ميكرو ابارامون. باهي درة ما عندكش ميكرو، على ذيك ماكش تسمع فينا راهو يا درة. باهي نبداو. سولد كوميرسيال نتاع 2009. دونك شنو هي الفورمول تاع سولد كوميرسيال؟ لا ستوك موان l'exportation لامبور. إلا l'importation. Très bien. Donc قداش الفالور de l'exportation؟ 25500 moins 17954,9. Donc après tout calcul fait باش نلقاو 7545,1. شنو اللينيتي متاعها؟ Le دينار valeur de l'exportation. Valeur, ouais, valeur. C'est bon. أي باهي درة وعندي اميسي بحرية مش تسمع. اميسي جوست تقرا بحرية ماهيش بركة. تسمع. اي خاطر ما عندهمش ميكروفون. باهي نتعداو للانكونيو الثاني. الانكونيو الثاني هو تو ديفور. دونك هذا السولد كوميرسيال 2009. الثاني هو تو ديفور ديكسبورتاسيون en pourcentage. هذا en pourcentage يا راسل l'unité. Donc pour l'année 2010. شنو هي الفورمول تاع تو ديفور à l'export؟ هي l'export sur. بالله سامحني مدام. تفضل صفية. مدام بالله لونيتي نتاع سولد كوميرسيال. solde commercial بالvaleur بالدينار. عندنا الفالور des exportations moins valeur de l'importation. مليون دو دينار Oui, لونيتي كيك. c'est bon. معناها نحطوا قدامها ام دي. بون تنجم ما تكتبش. هو حتى في لونسي ما حطكش l'export entre parenthèses MD. دونك تنجم ما تكتبش حتى unité خاطر معروف solde commercial هو l'unité نتاعو MD. فهمت. باهي C'est bon. باهي اي سي بون. باهي نمشيو لو taux d'effort d'exportation. شنو قلنا هي الفورمول نتاعو l'export sur le PIB. PIB. Très bien. قداش يعطيني export في 2010؟ راهو فيت اتونسيون. راهم دي زيكزيرسيس كي من هكايا تحقروهم مي لازمكم تركزوا فيهم. شو اسمعوني فو فيت اتونسيون. راهم لي فالور يبداو تري بروش ويلزمك تركز فين عام تخدم. اسكو تخدم في 2010 في 2009 في 2011. داكور لهنا فو فيت اتونسيون ديما. راهم الحاجات اللي كي من هكا يسميو السهل الممتنع. تبدا تخدم وتقول اي نعرفهم ودي فورمول وكل مي هما يتطلبوا تركيز كبير. داكور Mais très bien, Sophie, une fois ça. Donc, le taux d'effort à l'exportation. Donc, نتاع عام توا 2000. تعاوم 2010. Très bien. قداش l'export نتاع 2010؟ ريت قداش يطلب تركيز l'export نتاع 2010؟ تيجي 23540. Très bien. 23540.
540 540. Hein? sur le PIB de 2010 Hein? اللي هو PIB de 2010 est égal à 74 Très bien. 1000 74 000 50,9. 50,9. هذايا fois 100. شكون يعطيني الكالكول؟ بحذاكم دي كالكولاتريس ولا؟ راهو بعد ساعات تعملوا حتى فوت دو كالكول. راهو فيت اتونسيون في دي زيكزيرسيس كي من هكا. راهو بعد ساعات تكتب الفورمول صحيحه ويجي يحطوا الريزولتا غالطه. هاي داكوغ انا باش نعطيكم الريزولتا ومن بعد انتوما فو فيريفيي 31,8%. داكوغ دونك شنو هو الانكونيو الاخر اللي عندنا؟ دونك خدمنا السولد taux de كوميرسيال 2009 خدمنا التو ديفور 2010 taux de dépendance 2011 taux de dépendance 2011. Très bien. Donc, taux de dépendance 2011. شكون يعطيني الفورمول تاع التو دو ديبوندونس وديما ركزوا فين وعام تخدموا راه. داكور 2011 en dépendance est pourcentage. égale à l'importation sur le مع PIB البي بي. fois 100. شنو سامحني سفيان؟ مع البي بي fois 100. Très bien. M, l'importation sur PIB fois 100. حقا باش نقول لكم حاجه يا الاولاد، راهو ملي كي تلقاكم تخدموا اكزرسيس دو كالكول نورمال باش تكتبوا ليكسبورتاسيون غران اكس لامبورتاسيون غران ام، مي رد بالكم تكتبوهم في الديسيرتاسيون. راهو في الديسيرتاسيون تكتب كلمه اكسبورتاسيون كامله وامبورتاسيون كامله. داكور؟ أما في الباك معناها عادي كي نكتب إكس وإم. راحيتك ايه في الكالكول عادي تكتب اكس ام، كالكول إيه. مي في الديسيرتاسيون تكتب كلمه كلمه، لا تكتب اكسبورتاسيون وامبورتاسيون. داكور؟ وعندكم داكور. زاده كلمه ايتا في الديسيرتاسيون. راهو حتى كي تبدا في وسط الجمله نكتب ايتا افيك غران تو ماجيسكول، راهو كي تكتبها مينيسكول المعنى الكل يتبدل. دونك نكتب ايتا ماجيسكول باش نقصد بها الدوله. راهو انا بالنسبه لي ليكونومي يظهر لي حاجه سهله مي تتطلب برشا تركيز وبرشا خدمه. داكوغ؟ باهي نكملوا التو دو ديبوندونس en 2011. دونك نمشيو ل 2011. الفورمول هي les importations sur le PIB fois 100. دونك شكون يعطيني 18 باهي très bien انا سلي 18,020 sur 56 810,6. très bien 56,810,6 fois 100. باهي وديما كي اكتبوا الفورمول قدامكم ومن بعد اكتبوا الارقام من التابلو، ما تزربوش تبداو تجريوا للارقام. سامحني اكتب مدام. الفورمول. وي تفضل. اي تفضل. في الباك نحط الفورمول الأول ومن بعد نخدم الكالكول. لازم نحط الفورمول معناها. اي لازم تحط الفورمول، راهي تعاونك انت وتكون سورس دو نوت زاده، خاطر تنجم تعمل فوت دو كالكول وموا كي تحط الفورمول نعرفك اللي انت فاهمه في شنو تخدم. داكوغ؟ داكوغ. باهي فما اميسي بحريه توا وليت تسمع فيا. اميسي خاطر قبيله قلت لي مانيش نسمع وتوا ابارامون ولا عندك ميكروفون. صابرين العجيلي تسمع فيا؟ صابرين حل الميكروفون من عندك. راسلين تنحالوا الميكرو. صابرين توا تنجم تتكلم. صابرين ميكرو محلول عندك. عسلامة صابرين جوست تتكلم. صابرين شوف فيك الميكرو محلول. باهي صابرين تنجم تكتب لي ميساج تقول لي تسمع فيا ولا لا. ميكرو مسكر ولا ميكرو مسكرين. باهي اللي مش يسمع يخلي لي ميساج. رجع الميكرو.
Très bien. Ben, après tout calcul fait, C'est bon, donc voilà. le taux de dépendance en pourcentage, je ne 27,4%. D'accord? Mhm. Ben, L'inconnu الأخراني taux d'ouverture très bien. 2011 12 L'inconnu le khréni, taux d'ouverture en 2012 pourcentage pour l'année 2012. Donc, je n'ai la formule de taux d'ouverture. est égal à l'exportation plus l'importation sur le PIB. L'exportation plus l'importation sur le Fois 100. PIB. Très bien. Le taux fois 100. Ben, Donc, formule chiffrée احنا نخدمو en 2000 en 12. en 2012. Donc, l'export. Formule sur ben, 15 980. هذه نخليها لكم اخدموها vous faites le calcul ولقاو الريزولtat. D'accord? باهي باش تعديو لو دوزيام كيستيون. صابرين تسمع فيا؟ باهي. Deuxième question. Donnez la signification du chiffre souligné. Donc, chiffre اللي باش نعمله لكم أنا en bleu اللي هو moins يقول لك signification 9444,9. معناها بالضبط؟ باهي كي يقول لك signification باهي يا آية احنا وقت اللي قرينا لي تو كل تو وعنده signification كي تحسبوا l'interprétation en d'autres termes. فهمتك معناها تعمل الانتروديسيون نتاعو. وي très bien سؤال مهم. d'accord كي يقول لك signification معناها l'interprétation. donc خاطر لهنا كنت تروح عملنا وتحت signification تاع الشيفر هذاك تذكرت سألتك. هاي معناها l'explication. donc لهنا توا قالك donner la signification du chiffre souligné اللي انا عملته لكم en bleu اللي هو solde commercial. bien اللي هو solde commercial. déjà اول حاجه تجيني لمخي شنو اللي هو نيجاتيف. négatif donc inférieur à 0. d'accord ولا يعني déficit commercial. كي نقولوا inférieur à 0 اش معناه l'export exportation أقل من l'importation. très bien خاطر هي نرجعوا نحطوا entre parenthèses solde commercial est égal x moins 1 puisque négatif donc l'export أقل من l'import اللي هي شنو تمثل un déficit commercial. واضح ولا لا؟ donc هذا exercice simple exercice في application directe les formules mais يتطلب برشا تركيز نقولها ونعاود نقولها راهو ريتو تشوفوها هاكا application direct ما عملتوا فيه حتى شيء. واضح هاي باهي نمشيو l'exercice 2. donc l'exercice 2 هو session de contrôle 2016. واضح ولا donc شنو عندنا Voilà le tableau suivant présentant l'évolution de produit intérieur brut, le PIB, et de chaque indicateur du commerce extérieur en Tunisie entre 2011 et 2013. Donc, on a un tableau. أول حاجة كي يجينا exercice هكا ركز في التابلو شوية نمشي نقرأ les questions ومن بعد نرجع نشوف التابلو قبل ما نبدأ نشد ستيل ونبدأ نخدم نزرب. داكوغ ما نحقروا حتى اكزرسيس وما نقولوا هذا ساهل ونبداو نجاراو تبعوا بشويه بشويه. دونك عندنا تابلو شنو فيه عندنا تابلو ساعه فيه 2 زاني فيه 2011 و 2013 داكوغ فيه البي بي فيه لامبور l'export mais en pourcentage du PIB وفيه l'export قبيله سالتوني على l'unité شكون معايا باش نحاولوا نفهموا التابلو قبل ما نجاوبوا على حتى كيستيون كي يبدا قدامنا تابلو ركزوا مع التابلو نفهموه بالكدا ومن بعد نتعداو للي كيستيون. باهي ايه الميكرو تسكر لك باهي لحظه ايه هلا ايه حموده باهي توا سي بون
لا مش سي بون. سي بون توا. باهي بارفي توا نسمع فيك. باهي نقراو التابلو مع بعضنا. عندنا البي بي او بري كورون، وعندنا ركزوا لهنا مليح l'importation en pourcentage de PIB, l'exportation en pourcentage de PIB. ومن بعد عندنا la valeur d'exportation وعندنا la valeur d'importation. نفسرهم لكم. ومن بعد عندنا l'export sur import، ومن بعد عندنا taux de croissance. ريتو التو دو كرواسونس ديجا ما يتخدم الا ما تبدا عندك عامي عباره بالشو التو ديفولوسيون نتاع الحاجه ديك من العام هيك للعام هيك نقصت زادت كومون الا ايفولوي. دونك باش نشوفوا التو دو كرواسونس دي زيكسبورتاسيون والتو دو كرواسونس دي امبورتاسيون. دونك قرينا التابلو بالكدا ولا نمشيو نقراو اول كيستيون. Identifier les indicateurs petit a et petit b du commerce extérieur tunisien. باهي باش نعمل لكم هذه البتيتا اللي هي شنية؟ exportation pourcentage du PIB. والبيتي بي اللي هي l'export sur import en pourcentage de PIB. D'accord? Donc le petit a, donc أول question, on va identifier donc l'exportation. Je m'en exportation en pourcentage de PIB. شنو نقصدو به؟ taux de dépendance. يربي taux de faute de l'exportation. Très bien, et très très bien. Donc, نقول exportation en pourcentage. معناها عندي l'exportation قسمتها على البي بي وهي en pourcentage. هذا بشنو يذكرنا؟ يذكرنا بالتو très bien d'effort à l'exportation. C'est bon, شكون عنده question؟ والامبورتاسيون اون مليون دي دينار هذيك معناتها فالور دو لامبورتاسيون كاو مش فورمول يعني. باهي درة مش قاعدة تسمع، لحظة بركة سامحني. درة هي راهي ما عندهاش ميكرو، على ذيك ما نجمتش تسمع راه، والكونيكسيون سافا با عندها. اللي يعرف درة يقولها راه الكونيكسيون سافا با عندها وديجا هي ما عندهاش ميكرو مش قاعدة تسمع، مي ان شاء الله تلقى الحصة مسجلة. باهي يقولوا لها درة تلقى الحصة مسجلة ان شاء الله عن مربي وتدخل وتشوفها. باهي نمشيو دونك عندنا x sur PIB fois 100 اللي هو taux d'effort à l'exportation. دونك شنو هو taux d'effort à l'exportation؟ il indique la part شنو هو البي بي؟ ما هو الغيشيس كريي ولا شو؟ تعلموا اقراو شو يا الاولاد، تعلموا اقراو الفورمول مش تحفظوا. داكوغ؟ خاطر برشا حفيظه اقراو الفورمول بذكاوه. شوف هي اكس سور بي بي اش معناه؟ il indique la part des richesses créées destinées à l'exportation. D'accord? Donc هي اكس سور بي. البي بي هي الريشيس كريي نتاع البيي، قداش خذينا منها اكسبورتاسيون، قداش خرجنا منها اكسبورتاسيون، البار اللي خذيناه منها باش عملنا الاكسبورتاسيون. برودكسيون معناها. اي البرودكسيون لا ريشيس كريي. دونك كي تقراو الفورمول راه وحدكم تعملوا لها ايدونتيفيكاسيون. صابرين عندك الميكرو محلول مي مش قاعده تحكي معايا راهو صابرين. كان عندك كيستيون صابرين اكتب لي ولا حل ميكرو كلمني. محلول ميكرو صابرين ما سمعتك الجمله راه. دونك هذا لانديكاتور بتي تا. نمشيو لانديكاتور بتي بي. شنو هو؟ export
sur import poisson poisson اللي هو شنو؟ taux de couverture Très bien أيوة اللي هو taux de couverture. دونك ريت لهنا كي قالك identifier ما قالكش سميهم، ما قالكش نومي، قالك identifier معناها باش تسمي لي التو هذاك ومن بعد باش تعطيني عارفة الاكسبليكاسيون نتاعو. ان شاء الله تو نحاول انا نعمل لكم فيديو كي تلقاو ايدونتيفي مونطري اكسبليكي بشنو تجاوبوا. عندي ديجا حاضر تو ان شاء الله نهبط لكم فيديو فيه على كل كيستيون كيفاش تجاوبوا. داكوغ oui باهي. دونك لهنا x sur m fois 100 هو le taux de couverture. اوكي باهي. دونك شنو هو taux de couverture؟ دونك هو un indicateur de mesure de la capacité d'un pays هو ما اسمه couverture ولا donc à couvrir هو ما اسمه taux de couverture. donc هو un indicateur de mesure de la capacité d'un pays à couvrir les dépenses des importations, les dépenses des importations par les recettes des exportations. شكون عنده سؤال؟ ما فهمتوش انا. باهي راسلين. هو شنو هو الاكسبور على الامبور. دونك الاكسبور كل سلعه تخرجها الدوله للغاس دوموند لاي بلاد اخرى، والامبور كل حاجه ندخلوها من الخارج للبلاد. ديجا تشري سبيدري تقول امبورتي، كل حاجه شريناها من الخارج هكا ولا. دونك احنا من بعد عندنا سولد نحسبوه كيما السولد كوميرسيال اكس موان ان، ونحسبوا قديش اسكو انا قاعد نكسبورتي اكثر من اللي نمبورتي ولا نمبورتي اكثر من اكسبورتي. دونك الكاباسيتي نتاع الدوله في انها تغطي اكوفرير هو جاي من اسمه تو دو كوفرتور les dépenses des importations par les recettes d'exportation. علاش نسميوهم نقولوا dépenses d'importation؟ خاطر انا كي نمبورتي علاش نقولوا dépenses d'importation؟ خاطر انا كي نمبورتي نشري نخرج فلوس. وعلاش نسميوهم recettes des exportations؟ خاطر انا كي نعمل اكسبورتي نبيع ندخل فلوس. دونك علاش نقولوا recettes des exports ونقولوا dépenses des imports؟ راهو ما يتطلبش حفيظه، يتطلب فهم. واضح؟ واضح. فهمتوا؟ دونك حتى كلمة ديبونس وغوسيت تسمعوا فيها ولا ايه؟ اي نسمع فيك. كلمة ديبونس وغوسيت التلميذ كي يعرفون يكتب ديبونس راني باش نخرج فلوس نحكي على امبورتاسيون باش نشريها ندخلها للبلاد، واكسبورتاسيون نحكي على غوسيت. غوسيت انا الاكسبور باش نخرج من هنا السلعة للخارج باش نخلص عليها فلوس باش يولي عندي غوسيت مدخول. واضح مفهوم؟ نتعداو دوزيام كيستيون. وي امان بربي حاولوا ما تحفظوش، حاولوا افهموا داكوغ وعرفوا لي مو تكنيك. دوزيام تابلو شنو قالك؟ قالك كومبليتي لو تابلو. قداش عندنا من انكونو في التابلو؟ كاتون كونو تري بيان. تروا. دونك عندنا لامبورتاسيون اون بورسونتاج نتاع 2013
ديما هكاك ريت حتى كي يبدا عندك اكزامان قدامك باش ما تنساش انت مثلا بلاصه ما تعمرهاش اجا خذ ستيل ودور قول انا عندي لامبورتاسيون اون بورسنتاج تاع 2013 ودوره ومن بعد شكون قبل ما تغطس في الكالكول وتبدا تحسب من بعد عندي ليكسبورتاسيون اون فالور نتاع 2013 ومن بعد عندي لو تو دو كوفرتور اون 2013 وعندي تو دو كرواسونس دي امبورتاسيون واضح دونك نبدا باول انكونو اللي هو شنو لامبورتاسيون اون بورسنتاج دو بي بي نتاع 2013 اللي هو شنو كي نقول امبورتاسيون اون بورسنتاج دو بي بي معناها عندي لامبورتاسيون قسمتها على البي بي حتى نسيت اسمه اللي هو تو دو ديبوندونس مش جمله نطلع الفورمول مش جمله شو امبورتاسيون اون بورسنتاج دو بي بي لامبورتاسيون على البي بي وكلمه بورسنتاج معناها فوا 100 كان نسيتو اللي هو ذاك اسمه لله محمد رسول الله إلى الله محمد رسول الله تسمعوا فيا أي نسمع. قلت لكم انا من كلمه امبورتاسيون اون بورسنتاج دو بي بي نطلع اللي الفورمول هي ام سور بي بي فوا 100 كان حتى ما نتذكرش هو اسمه تو دو ديبوندونس صحيح. فهمت دونك لهنا شنو عندي اون 2013 قداش لامبورتاسيون اون 2013 شكون يقول لي لامبورتاسيون اون 2013 39 509 و400. Eh bien, donc 39 509,400 sur بي بي صحيتك البي بي نتاع 2013. 2013. Eh bien, 76 351. fois 100. ما عادش عندي وين نكتب لحظة بركة. fois 100. باهي. Donc, après tout calcul fait, تلقاو 51,74%. D'accord? Oui. جماعة راهو لي ميكروفون الكل حالتهم دونك امان اللي عنده شوية حس بحذاه ينقصوه. داكوغ؟ عطيني حالة لي ميكروفون الكل. نمشيو للانكونو الثاني اللي هو ليكسبورتاسيون. باهي شكون يقول لي الانكونو ذا من شنو نخدمو توريت ملي بدينا سيونس وحنا نعملو في ابليكاسيون ديريكت للي فورمول مي بارفوا راهو باش تاخذ الفورمول وتطلع منها لانكونو. شكون يقول لي منين باش نخدمو ليكسبورتاسيون pour l'année 2013 méthode de croissance d'exportation تاع 2011-2013. باهي من حاجه اخرى تراه قول لي قلت لكم ايه méthode de croissance des exportations. عودي السؤال. سؤال هو احنا لانكونو ولا الثاني شنو exportation en pourcentage du PIB. تري بيان دونك خلينا نعاودوا جوست الرسائل خاطر قال عاود لي السؤال. دونك شنو هو السؤال قلت انا باش نطلعوا ليكسبورتاسيون تاع 2013 توا لهنا on va pas appliquer une formule هكا directement. داكوغ يا رسينا. دونك شنو قالت ايه شنو قالت عندنا تو ديفور ديكسبورتاسيون اللي هي هذه تو ديفور ديكسبورتاسيون اللي هي شنو ليكسبورتاسيون en pourcentage de PIB. هايكا كونو هي شنو التو ديفور على l'exportation en pourcentage شنو الفورمول نتاعها هي l'exportation sur PIB fois 100.
احنا عندنا تو انا عندنا بي بي عندي ما عندناش تو قداش اكسبورتاسيون. وعندي البي بي قداش قعدت لي l'exportation هي الكونو هي الانكونو واضحة. واضح. دونك شنو باش تكون l'exportation باش تكون إيجالا taux d'effort فور الاكسبورتاسيون فوا البي بي سور 100. très bien sur 100 fois PIB. c'est clair ولا فاهمين ولا معايا ولا؟ أي راهو اللي ما نجمش يتكلم ينجم يخلي لي حتى ميساج. وإلا نحن ديريكت نحطو ولا تو دو ليكسبورتاسيون نحولوه معناتها نضربوه في واسطون ديريكتومون ونضربوه في كيفاش ولا لا رسلان؟ كيفاش رسلان ما سمعتكش؟ تو دو ليكسبورتاسيون نقسموه على فوا سير 100 ونضربوه في البي بي. اي انا ذاك اش قلت لكم التو ديفور على الاكسبورتاسيون نقسموه على 100 ونضربوه في البي بي. واضحه؟ فهمت. هي الفورمول شنية؟ تحبوا نعملوا شويه ان رابيل ماتيماتيك؟ بالريغل دو تروا وكاو. تري بيان بالريغل دو 3 اللي مش فاهم نجم نعملوا ابليكاسيون. راه فاهمين ولا؟ فاهمين. واضحه. هي شنية عندنا شكون؟ دونك A est égal B sur C fois 100. d'accord. دونك احنا شنو الانكونو اللي عندنا؟ هو كان البي. درة ويا درة درة تسمع فيها يا درة؟ لازمك انت تحل ميكرو يا درة. اي تو مشيت تو. ولا الحمد لله مرحبا بيك يا درة. عايز قاعدة بخلط عليكم زلت مش فاهمة شيء. باهي مثالش من بعد تعاود ترجع تمشي للسيت نتاع المربي تلقى الفيديو انغوجيستري. باهي دكار باهي. داكوغ باهي باهي. دونك احنا توا نخدموا في الاكزرسيس 2 اللي هو سيسيون دو كونترول 2016. هاي معايا ولا؟ هاي معاك وين وصلتوا فيه؟ باهي خدمنا اول كيستيون. ميسالش بربي تسمحوني الاولاد نرجع شويه لدره باش تبعنا في بقيه الاكزرسيس. مثال درة خدمنا اول كيستيون اللي هو identifier les indicateurs petit a et petit b du commerce extérieur tunisien présentés dans le tableau. ريت التابلو ولا؟ اي فيه الا والبي هذوك اللي دوك اللي بالفلوريسون بالجون. هاي فهمت؟ فهمتك. باش نساعدك جوست شويه درة باش نجم تكمل معنا الاكزرسيس. فوالا من هنا احنا دينا. دونك البيتي تا هي شنية؟ هي l'exportation en pourcentage du PIB. l'exportation مش valeur l'exportation en pourcentage de PIB. خديت هذيك كتبتها فورمول exportation en pourcentage de PIB. اش معناها؟ معناها l'export sur le PIB fois 100. باش نذكرنا الفورمول هذه بينو انديكاتور ديفور الاكسبور. Très bien. Donc هذاك التو ديفور à l'export. وكما فسرت لصحابك قبيله قلت لهم كي نقولوا identifier تسمي لي تقول لي شنو هو الانديكاتور هذاك وتعطيني عليه تفسير معنى صغير معناها مش مطول. دونك معناها نعرف تفضل در. نعرفه معناها نعمل له تعريف. Très bien. دونك هو شنو هو والتعريف ديما حاولوا افهموا ما تحاولوش تحفظوا. دونك هو il indique la part des richesses créées destinées à l'exportation. الريشيس كريي هو شنو؟ هو البي بي. هكا ولا هو الديفينيسيون نتاع البي بي. somme des richesses créées هي البي بي. كلمة ريشيس كريي معناها الديفينيسيون نتاع البي بي هو il indique la part نتاع البي بي اللي موجه للاكسبورتاسيون اللي انا نكسبورتي. بي بي شنية؟ ماي البرودكسيون نتاع المصانع اللي في الدولة الكل عندي لهنا شناخو منها بارتي ونهزها نكسبورتيها للخارج تسمى تو ديفور الاكسبور.
واضح واضح. واضح باهي. البتي بي توا، البتي بي L'exportation avec l'importation en pourcentage du PIB ولا لا؟ لا عاد شنو l'export لا البتي بي شنو هي؟ الاكسبور على كومبور. نجي نكتبها فورمول قدامي باش نتذكر لي زانديكاتور. دونك هي شنو هي؟ اكسبور سور امبور هي تو دو كوفرتور. تري بيان، هي تو دو كوفرتور. دونك التو دو كوفرتور شنو هو؟ ان انديكاتور de mesure de la capacité قاعدة تشوف الكتيبة ولا نشوف ايه. de la capacité d'un pays هي مو couverture à couvrir les dépenses des importations par les recettes des exportations. donc أنا عندي وي تفضل أي نسمع فيك. كيما نقولوا كي باش نعمل انتربريتاسيون انا عندي نفسها كوفر، هي تو دو كوفرتور كوفر لامبورتاسيون كوفر لي اكسبورتاسيون. نجم معناها من نعملها ديفينيسيون. نجم تعملها ديفينيسيون. اي هو كي يقول لك ايدونتيفي انت في شنو قاعده تعمل، قاعده تسمي في الانديكاتور هذاك ومن بعد تعمله في ديفينيسيون. واضح. داكور. هذيك واش معناها ايدونتيفي؟ خاطر انا لهنا ما عنديش دي فالور باش نعمل انتربريتاسيون. دونك انا اون دوطخ تيرم عباره باش نقول شنو هذاك وكا، ما عنديش دي فالور باش نقول معناها شنو لي في نتاعو. فهمتك مدام. واضح. دونك هو la capacité d'un pays à couvrir كما كنت نفسر لاصحابك تو تعاود ترجع لي ديبونس نتاع لي امبورتاسيون، قداش انا صرفت باش امبورتيت حاجات باغ لي روسيت نتاع دي اكسبورتاسيون، قداش دخلت في الحاجات اللي انا اكسبورتيتهم. اي فهمت. واضح. واضح. باهي توا تعدينا لو دوزيام كيستيون. تويكا كومبليتي لو تابلو. اسمعوا فيا توا. نسمع فيك. باهي نمشيو للدوزيام كيستيون. دوزيام كيستيون اللي بديناه قلنا كومبليتي لو تابلو، بدينا نكملوا في لي زانكونو، نعاود الدره ونعاود الناس الكل. راهو كي تبدا عندك دي زانكونو ما نبداش نجري ناخذ ستيلو ونحسب، ناخذ تابلو اللي عندي لي نونسي اللي عندي. داكوغ. ناخذ اللي عندي انكونو كل ندورو بستيلو باش ما ننسى حتى واحد ما نخدموش. واضح. باهي درة تمشيش ترجع معاش تسمع فيا بركة ترسيني نعاود لك. يا درة معاك مدام. بدينا بالانكونو الاولاني اللي هو شنو هو l'importation en pourcentage du PIB. حتى كان نسيت اسمه نجي لك الجملة ذيك نكتبها فورمول importation sur PIB fois 100. وبربي يا الاولاد ديما نركز في نوعام نخدم، راهو بعد ساعات والله يعز بيا تلميذ يبدا عنده كوبي يكتب لك الفورمول صحيحه ويطلع لك مي فعوض يخدم لك ب 2013 يخدم لك ب 2011. ركزوا انتم في نوعام لانكونو في نوعام لهنا في 2013. دونك باش نخدم بالبارتي هذه ما عادش نغزر، باش نخدم باللي فالور اللي موجودين في 2013. داكوغ. باهي واضحه لهنا ولا؟ دونك خدمنا لانكونو الاولاني، جينا للانكونو الثاني هو شنو هو l'exportation en millions de dinars. معناها en d'autres termes la valeur de l'exportation. باهي هذه توا ماهيش ابليكاسيون ديريكت للفورمول، هذه لازمني نشوف شنو عندي كونو اللي فيه لانكونو نتاعي نخرجو. دونك لهنا قالت لنا ايه ورسلين قالوا لي اللي باش نخدموا بالتو ديفور على الاكسبورتاسيون. واضح ولا؟ شنو هو التو ديفور على الاكسبورتاسيون؟ الفورمول الاكسبور على البي بي. صحيتك، الاكسبور على البي بي فوا 100. انا عندي تو ديفور في 2013 وين هو التو ديفور اللي هو انكادري 35.7. très bien. وعندي البي بي في 2013. باش نابليكي فورمول. لا مش باش نابليكي لهنا ساعه، باش نخرج الاكسبورتاسيون من الفورمول ومن بعد نابليكي الفورمول. فهمت.
فهمت الاكزرسيس الاولاني تو من بعد كي ترجع يا دره الاكزرسيس الاولاني كله تعدى ابليكاسيون ديريكت للفورمول حطينا فورمول وخدمنا حطينا هنا حبينا نبدلوا شوي ايه معناها واضح باش نحط نطلعوا منها اكسبورتاسيون تري باش نعملوا بيان معناها سامحني ما سمعتكش باش نعملوا بريغل دو تروا معناها بلي سامحوني لحظه باهي راسلين الميكرو تسكر له انا نورمالمون حاله لي ميكرو الكل راه بتيت راسلين عنده كيستيون لحظه يا سي ايه بون سي بون تحل ايه سي بون زيدا ماشي معانا. سي بون صابرين سمعنا صوتك من بكري وانا نشوف في الميكرو يا صابرين من بكري وانا نشوف عندك اكسي للميكرو ما سمعتنيش صوتك يا صابرين يا صابرين سمعني صوتك ولا اكتب لي ميساج باهي ان توكا باش نرجع انت كي تنجم تتكلم كلمني يا صابرين اما انا ما سمعتك الجمله راهو حصه كامله وما وصلني حتى ميساج باهي راسلين عاود قصوا الميكرو باهي راسلين انت قاعد تسكر في الميكرو من عندك راهو يا راسلين بروبليم دو توا سي كونيكسيون. توا سي بون صابرين كلمنا صابرين العجيلي هكا ولا ايه باهي هيا ميسالش سينو خلينا حتى ميساج قول لي انت تسمع فيا يا صابرين هاي كان مش فاهمه حاجه ميسالش اكتب لي حتى كان ما تحبش تتكلم اكتب لي كيستيون كيما راني نجم نشوفه يا صابرين على راحتك هاي باهي نرجعوا توا دونك احنا توا نخدموا في الانكونو الثاني اللي هو لا فالور دو ليكسبورتاسيون داكور خرجناه من الفورمول من الانديكاتور نتاع التو ديفور على ليكسبورتاسيون واضح ولا ايه Donc, donc, comme A est égal B sur C fois 100. Oui, tu sais, Fia. D'accord. Donc, tawa, l'exportation est égale au taux d'effort à l'exportation sur 100 fois PIB. As-tu un taux d'effort à l'exportation en 2013 قداش 35.7 Très bien. Sur 100 fois le PIB de 2013. علاش نقول ونعاود باش ما تغلطوش 351. Très bien. Après tout calcul fait وراهو فما زاد اللي يكتب الفورمول ويكتب لي فالور صحاح ويجي في الكالكولاتريس ويدخلها بعضها بربي يركزوا راهم سورس دو نوت راهو نتوما ماتيير كوفيسيون تاعها قوي 0.25 يفرق راه واضح ولا دونك ابري تو كالكول في باش تلقاو 27257.307 باهي نمشيو للانكونو الثالث تو شنو هو الانكونو الثالث L'exportation, l'importation, taux de couverture. couverture. Donc l'exportation الثالث هو export sur import fois 100 نتاع انو عام ديما نخدم 2013 دونك قداش الاكسبور 2013 معناها هاكم تشوفوا ما طلع لهنا فوالا ريتو لهنا اللي ما طلعش لانكونو هذايا مش باش ينجم يخدم لانكونو اللي من بعده مربوط ببعض مربوط ببعضه ديجا اللي ما طلعوش واللي خدموا غلط ينجم يخسر دو لهنا دو بوان معناها يخسر لهنا ولهنا داكوغ بي ليكسبور اللي توا خدمناها 27257.307 sur l'import قداش l'import 2013 نقول في امبور مش امبور اون بورسونتاج راني نقول امبور اون مليون دو دينار بالله سامحني مدام تفضل فما حكايه كمشكله الفيرجول كيفاش مثلا ناخذ قداش ناخذ من الفيرجول وفما رونديسمون ولا نورمالمون تاخذ 3 معناها 3 فالور بعد الفيرجول ولا رونديسمون تعملوا على الفالور الاخراني نسالك هما كل عام شنو يقولوا اسمعني هما كل عام شنو يقولوا تو نسالك ونقول لك اسكو تاخذ معناها من 6 تزيد ولا من 5 تو نجاوبك الحصه الجايه نقول لك باهي داكوغ باش نعطيك معلومه صحيحه اوكي يعيشك باهي نرجعوا للفورمول x sur m fois 100
دونك l'importation قداش 39 500 509,400 هي كله فوا 100 شويه انا كتبت وما قدرتش نحسب فوا 100 هكا حاولت باهي دونك ابخي تو كالكول في باش تلقاو 68,98% فماشي كيستيون نو ça va كون مش فاهم حاجه سي بون نمشيو للانكونيو أي فهمت. الاخراني نمشيو للانكونيو الاخراني راسلي de نسمع فيك croissance, les Ouais. اي importations. نسمع فيك. le taux de croissance des l'importation importations en pourcentage باش ناخذ donc l'importation en 2013 moins l'importation 2012 باهي ولا تعال 11. نتفاهموا في حاجه L'importation 2011. باهي تري بيان جوست نتفاهموا في حاجه راهو كي نلقاو تو دو كرواسونس انا السنه عندي حاجه عام الجاي عندي حاجه اخرى نحب نشوف ليفولوسيون تاعها نبدا بالجديده دونك التو دو كرواسونس ديما ناخذ الفالور فينال انا ما مثلا باش نحسب من 2009 ل 2013 ناخذ الفالور فينال نحيها من الفالور انيسيال ونقسمها على الفالور شكون يقول لي initial تري بيان ونضرب فوا 100. 300 واضح ولا اي واضح دونك ديما نبدا بالفالور فينال والتو دو كرواسونس ما يتخدم كان ما عندك عامين معناها أي. عندك دونك كيما لهناش عندنا 2011 2013 واضح Par ولا exemple, le taux de croissance de 2011 ما نجمش نخدموه. الفينال هي شنو هي الفينال هي 2013. 2013 والانيسيال 2011 2011. وي سفيان تفضل بلي مدام هذا تسمى تو دو كرواسونس جلوبال، عندنا الانيويل وعندنا جلوبال، اي عندنا من العام العام وعندنا الجلوبال. لو هكاك جلوبال مدام. تبدا عندك اي من 2011 2013. اي انا ما فهمتش سؤالك اي حبيت نسألك هذا جلوبال هكاك. تري بيان هذا جلوبال اي عندك من عام للعام من 2011 ل annuel 2013 من 2012 كيك. هذاك صح مدام. باهي تري بيان دونك اعطيوني الفالور فينال نتاع لامبورتاسيون قداش الفالور فينال نتاع لامبورتاسيون 39,549. تري بيان 400 سور موا عاد شو هذه باش نرجع للستر خاطر لازمني باش نكتب بالكدا جو سامحوني دقيقه بركه باش تبدا الفورمول واضحه دونك هذه ايتيغال سامحوني لحظه خنحطوا فواسون باش بعد ما نقعدش نلوج نكتبها في كل فورمول باهي نبدا بها دونك 39,509,4 موا 33 400 صحيتوا ما شاء الله عليكم هاي باش نقسم على قداش 33 2400 très bien parfait باهي après tout calcul fait باش نلقى 17,25% بربي يا الاولاد لهنا راكم تنجموا تصلحوا رواحكم برواحكم راهو لهنا حتى كي تشوف الفالور ديجا هي ظاهره الساعه باش تكون بوزيتيف ظاهره معناها انا شوش عندي 39 نحيت منها 33 دونك ظاهره باش تكون حاجه بوزيتيف لهنا واضح ما تجيش مثلا حتى انت وحدك كي تكتب فورمول ولا ريزولتا ارجع ثبت معناه ما تجيش انت لهنا وتجي تحط لي حاجه نيجاتيف هو بطبيعته ايفولوي لامبورتاسيون اون ايفولوي من 39 حاجه ولا 33 وحاجه فهمت اي فهمت كي تلقاها نقصت انت حتى كيما غير ما تخدم الفورمول وتغزر تلقاها نقصت اعرف راهو التو باش تلقاه نيجاتيف معناها راهي نقصت معناها تنجم انت تكون عملت غلطه في الكالكولاتريس ولا حاجه هاوكا ديما ثبت روحك ميسالش
راهو الدفواغ ما يكونش طويل à ce point، تخدموا بشويه بشويه وتركزوا وتفهموا وتمشيوا كل خطوه متاكدين منها صح، خير من تلقاو تزربوا برشا حاجات غالطين اللي يقدر. واضح واضح واضح. باهي. هذايا توا كيما هذا تو بربي صعيب يسمى جي في سيسيون دو كونترول 2016 اكزرسيس نتاع باك. انا ظهر لي جا على 4 بوان هكا، 4 بوان ماهمش شويه في اكزامان معناها كوفسيون تاعو كبير. صابرين بربي سمعنا صوتك، صابرين العجيلي نحب نسمعك. باهي انت تسمع فيا وتفهم فيا. باهي اوكي ميرسي صابرين. تستحق اي حاجه اكتب لي كيستيون يا صابرين، تنجم تكتب لي حتى كيستيون نقراه. ميرسي بور لو ميساج يا صابرين. نمشيو 3 كيستيون تاع تمشي ساعه شكون عنده لهنا سؤال ولا حاجه؟ ليه سافا تري بيان. باهي توا شنو السؤال كيستيون الثالثه؟ اش قالنا ديكريفي بوي اكسبليكي. نرجع نقول لك انت يا دورة جيت مخر قلت لكم تو نعمل لكم تابلو فيه كي يقول ديكريفي شنو، كي يقول معناها ايدونتيفي، كي يقول نقول لكم شنو لازمكم تخدموا، تو نعمل لكم تابلو. باهي مدام. باهي اوكي. Donc décrivez puis expliquez l'évolution du taux de couverture des importations par les exportations entre 2011 et 2013. دونك على شنو يحكي هو تو؟ نورمالمون سامحوني دقيقة بركة. كولور تسمعوا فيا؟ هاي نسمع فيك. تسمعوا فيا قبيله ما كنتش تسمعوا فيا. لا سافا. هاي تو. Troisième question شنو يقول؟ Décrivez puis expliquez l'évolution du taux de couverture des importations par les exportations entre 2011 et 2013. باهي وين هو التو دو كوفرتور؟ اكسبورتاسيون على امبورتاسيون. شكون يعطيني التو دو كوفرتور نتاع 2011 قداش؟ 74.46. 74.46. صحيتك اللي هو شنو يمثل الاكسبور سور لامبور. صحيتك. وهذه الانكونو اللي قداش لقيناها باللي قبيله كان تقولوا لي شكون يقول لي قاش لقيناه؟ دونك خلينا نكتب لكم لهنا عندنا تو، حتى انتم تكتبوا في برويون هكايا وحدكم التو دو كوفرتور نتاع 2011 دونك اون بورسنتاج قداش 74.40 والتو دو كوفرتور اون بورسنتاج نتاع 2013 قداش 68.99. تري بيان صوفيان 68.98. هكا 99. لا 98. باهي مش مشكل. ان توكا انتم لهنا vous allez décriver et expliquer l'évolution. دونك احنا هكا نشوفوها كانت في 2011 74.4 منو معناها في صحيتك. ايفولوشن هذيك شنو معناها؟ الحاجه هذيك زادت ولا نقصت؟ فهمت؟ اي باهي. دونك شنو نقولوا لهنا؟ اون تونيزي توا باش نكتبوا خدمه نتاع دوفوار معناها داكور. اون تونيزي خاطر التابلو اون تونيزي باهي
Et en 2000 مثلا 11 باهي معايا. أي معاك. دونك اون تونيزي كتبنا معناها احنا فين بلاد على شنو باش نحكيو احنا توا على التو دو كوفرتور. لو تو. نكتبوا جمله مفيده باش حتى اللي يصلح لنا يعرف اني انت انسان متمكن وفاهم. مم. باهي. أي le taux de couverture des importations par les exportations et augmente. des exportations. باهي سامحني لهنا باش نقولوا ABC ولا augmenter هذاك عنا شي حاجه اخرى يزيد ينقص. نقص مدى. صحيتك. دونك ABC بلي نحب نكتبها لكم importation. لحظه برك. Donc, en Tunisie, le taux de couverture des importations par Par les exportations. les exportations. باهي شنو باش نكتبوا توا نقص ولا زيد؟ ديمينوي. نقص. صحيتك من حجمي. 74 ولا 68. دونك A B C. وكان زيد مش نقول augmenter. مادام نحطوا قداش نقص معناها. باش نعطيكم لانتربريتاسيون باليتاب. باهي. ايه دونك حطينا من الاول شنو هي الحاجه اللي نعملوا لها في انتربريتاسيون. داكوغ سميناها قلنا A B C. توا دو نطرح ل 74.4 من 68 فاصل نلقاها ابوبخي 5,42 points. صحيتك بوان. هذا توا اللي نحكي عليه. وقتاش نحكي عليه هكاكا؟ لا نحكي entre 11 et 2013. 2013. راهي واضحه ما تتطلب حتى شيء. مفهوم ولا؟ أي مفهوم. دونك توا لهنا خاطر هو شوش قال لك يا الاولاد؟ قال لك ديكريفي وقال لك اكسبليكي زاده. باش نقولوا علاش معناها نقولوا علاش توا شنو باش نكتب له؟ باش نكتب له اللي لابس du taux de couverture. شبيه diminuer. explique. ديتو انا خديت له الكلمه اللي هو قالها لي في السؤال. قال لي اكسبليكي ولا جيت انا كتبت له سيكسبليك. عاش نفسر له. واضح ولا؟ s'explique par le fait que la hausse de باش نكتب لكم الجمله وبعد نفسرها لكم. de la valeur des importations اللي هي قداش؟ 74 ولا لا؟ لحظة. la hausse de la valeur des importations. تاع أنهي عام؟ لحظة جوست دقيقة بركة بالله. دونك احنا الطو هذا قداش لقيناه اللي حسبناه؟ ها؟ أنهي تو؟ تسمعوا فيا ولا ايه؟ أي نسمع فيك مدام. 13. اي لحظه بركه باش نكتب لكم ونفسر لكم. لا hausse des valeurs des importations. انا باش نفسر لكم كل فالور كتبتها. داكوغ 17 واش نقول لكم منين جبتها. 25% a été plus importante
que celle des exportations اللي هي 8.62%. شوف احنا قبل مش كرواسونس كملنا هذايا. لي تو دو كرواسونس صحيت وهدمنا لي تو دو كرواسونس. إيه. واضح. مهم. دونك هي نقصت علاش؟ خاطر ديجا الفالور دي زامبورتاسيون. تسمعوا فيا ولا؟ أي أي نسمع. مادام نسمع. تسمع فيا الكل. دونك هو شنو قالك la baisse de taux de couverture s'explique أي. par le fait que la hausse de la valeur des importations, déjà l'importation زادت ب 17.25. كانت الزياده نتاعها اكثر من زياده الاكسبورتاسيون اللي هي بال 8.62. يعني الامبور اكثر من الاكسبور. هي ديجا معناها قبل ما نوصلوا للتو دو كوفرتور، التو دو كوفرتور اللي فيه لامبور والاكسبور، ديجا لامبور هي زادت الزياده بلوز امبورطونت من الاكسبور. مهم. واضح مفهوم؟ هاي مدام هذا. باهي اسمعوني. اليوم شكون باش يعدي على البارتي 3؟ باش يعدي انا باك بلون؟ الكل كيف حطينا كيف فروض مدام. الكل خاطر كيف شوف كيف. فما جماعه، اسمعوني، فما جماعه باش تعدي على البارتي 4 كهو، فما جماعه باش تعدي على احنا البارتي. احنا على البارتي 3 وليديهاش مش فاهمين. اللي ديهاش باهي. مدام مش فاهمين الكالكول نتاع اللي ديهاش. اي يجي نقول لك، خاطر هو توا اليوم جوست توا بدا مؤخر شويه. غدوه ان شاء الله نخمم نعمل لكم سيونس ديريكت زيد كي من هكا. أي. تسمعوا فيا ولا؟ انت صابرين باش تعدي على البارتي كاتا كهو. انا صابرين باش تعدي على البارتي كاتا كهو. عنا ايه حموده ايه لا تروى معاه حتى أنا. بي 3 و 4. بي هو هذايا توا اليوم نسميو كمان البارتي كالكول نتاع الكات. أي. باهي ولا؟ عندي ان شاء الله 2 فيديو مسجلين على البارتي نتاع الكو انفيرونمونتو. مهم. باهي فيهم تفسير، معناها انا مفسره فيهم فيديوهات اقسام. ان شاء الله نحبطهم لكم غدوه على الباج نتاع المربي. اللي ما لقاهمش يحاول يتصل بيا ونزيدوا سيونس غدوه. على شنو تحبوا غدوه نبداو بالليدياج؟ أي مادام أي ماذا بينا مدام. اللي دي. باهي نبداو بالليدياج. خاطر كان باش نبداوه توا ليدياج مانيش باش نكملوه. مثال غدوة نبداو خلي كهو. غدوة مدام توا أختي اليوم اللي ديهاش. نجي نقول لكم اش قلت لي. خلي مدام غدوة اللي ديهاش واحد وخير نفهموا. المهم اليوم بارتي اليوم فهمتوها بالكدا. أي سافا مادام. ما أي عندكم فهمت. نسوا. باهي اعطيوني غدوه مع ليدياج شنو نزيدكم. مادام زيدنا كاستيون كيما الكاستيون اللي خدمناه تويك مثلا. باهي كيسيون دو نحب نجيب ريفليكسيون لكم، مدام. نحب نجيب لكم نلم لكم. تعرف شنو نعمل لكم؟ نلم لكم لي كيستيون دو ريفليكسيون اللي تخدموا على البارتي 4 والبارتي 3 اللي جاو في الباكيت واللي هما عندي. أي. باهي واللي حتى أي عنده هكاكا مدام. بارتي، شوف واللي عنده بارتي مش فاهمها ينجم غدوه الصباح يخليها ميساج على منصه المربي مهم. او هما يبعثوا لي الميساج. بيت فهمنا مادام بيت. برضو في نفس وقت اليوم 7 ولا نجموش نعملوا بكري شويه يا الاولاد كان ما يقلقكمش. خير في بالي مادام بكري هكا نبكروها شوية خير. نعرف الساعة. وقتاش تحب وقتاش يساعدكم؟ 5 سافا في بالي الأربعة. كان نحب. الأربعة يساعدكم. الأربعة الأولاد. 4 عادي أنا ما يقلقنيش. به حتى أنا. أيوتا صفيين صابرين مدام العجيب أميسي بحرية. مدام بعد الأربعة خاطر ما نمكن نكمل مأخر غدوة نقرأ. 5 يعطيوني وقت أي سافا 5. باش نتفاهموا. ماذا بيا الناس الكل باهي. صابرين قالت لي سافا الأربعة. باهي قالت لي أنا صابرين 5 مع سافا مدام خاطر نعرف وقتاش نكمل. باهي مش مشكل. تحبوا الخمسة؟ مثال أي حتى. أي 5 نكمل 4. أيوتا 5 سافا. سافا أي. صفيين راسلين سافا 5 سافا سافا. صابرين العجيلي خليوا لي ميساجات حتى كتبوا لي 5 باهي ان شاء الله نعملوا ايدياج، نعملوا لي كيستيون دو ريفليكسيون اللي نجموا يجيو
وكان حتى ما كملناش ميسالش نكمل معاكم زاده حصه نهار الاربعاء. باهي المهم عايشك مدام. كمل نحضركم للباك بلون. المهم قدرة ربي هو احنا توا عباره نضربوا بعصفورين بحجره وقاعدين نحضروا الباك بلون والباك برانسيبال. اي وان شاء الله بعد نعديو الباك بلون ومن بعد تنتفهموا في الريفيزيون تاع الباك برانسيبال ان شاء الله. بعايش مدام أي وي تفضل باهي. شكون عنده سؤال؟ وغدوه مدام ان شاء الله تشتغل نهبط لكم لي فيديو وغدوه نهبط لكم لي فيديو نتاع الكو انفيرونمونتو ان شاء الله. مدام باهي. السجل هذايا سامحني. باش تخليه مسجل مدام هذايا الفيديو. هاي ان شاء الله هاي باش يقعد مسجل. هاي ديجا من هنا نسكروا يهبطوه لكم. باهي عايشك. مدام تنجمش تبعثولي؟ اللي تلقاوه على منصة المربي، هو نتاع منصة المربي تلقاوه غاديك داكوغ. باهي. واي حد عاود تفرج في الفيديو تاع اليوم ولقى روحه اي حاجه مش فاهمها يبخون نوت وغدوه يعاود يقول لي عليها. باهي مدام باهي. باهي ان شاء الله. مدام بيسكو غدوه شوف بيسكو غدوه نبداو بكري شويه تو نحاول نعمل لكم ريكاب هكا على البارتي 3 والبارتي 4 بالكدا ان شاء الله. ان شاء الله. مدام باهي بي تفضل ليه سفيان. لحظه مدام بلي مدام تقول لي كومبليتي لو تابلو اي نعاود نرسم تابلو. لا ليه لا نغلط؟ لا تحط شنو معناها انا تقول باش نخدم لانديس هذايا تو كيما ريت في التابلو هذايا وقال لك كومبليتي لانكونو الاولاني باغ اكزومبل اللي هو شنو هو لامبورتاسيون اون بورسونتاج. فهمت؟ تجي تكتب له انت راني انا باش نخدم لامبورتاسيون اون بورسونتاج دو بي بي نتاع 2013 وتحط له ايغال. واضح؟ واضح واضح. صح. ان شاء الله بالتوفيق. وخليوا لي اسئلتكم غدوه تنجموا تلقاها على منصه المربي واللي حاجته باي حاجه يبعث لنا في كل وقت ومرحبا بكم. باهي عايشك يا مدام عايشك. عايشكم. تصبحوا على خير وبالتوفيق. على عايشكم. خير. ميرسي. وعلى خير. ميرسي عايش. عايشكم.